هل للإيمان باليوم الآخر أثر في حياة العبد؟ أحبابي، اللي دائما تجد بعضهم صابر على المرض، وصابر على ظلم، وصابر على فلان أخذ ماله، وصابر على فلان انبصق في وجهه، وصابر على الأمراض، وصابر على كثير من الأمراض في الدنيا والهموم. ليه؟ صابر لأنه يؤمن أن هناك يوم سيجازى فيه ويوفى الصابرون فيه أجرهم بغير حساب، وفيه يوم سيقتص من الظالمين، وفيه يوم سيرد إليه ممن اغتابه، ممن حسده سيعطى من حسناتهم، فيه يوم ندخل الجنة وننسى هموم الدنيا. إذن للإيمان باليوم الآخر والبعث أثر في حياة المؤمن. أتقانا هو الذي يؤمن بأن هناك يوم آخر، أما اللي ما عنده وكل ما قلت له قال الآخرة مستاخرة، يعني ما هي بقريبة بعيدة، أنت قربت الآخرة ليست بعيدة. من مات قامت قيامته.